كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله बहुत खूब. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات
وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله وفضلا كبيرا. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا. صدق الله رب العرش الكريم.